لا تدجوا يا هدج. ماشي ماشي. اهلين بالعريس، نورت. اهلين فيكم، ان شاء الله عقبالكم. الو، شو بدنا نقول لك عقيد؟ في شيء لازم نقول لك اياه. خير، شو في؟ وليش هيك في ضجة بالحارة؟ ان شاء الله بلشتوا دبكة؟ انا لسه ما لبست طقم عرسي ولا شيء. الو، لا ما بلشنا دبكة، رح نبلش عزا لان جدك رح ينتحر. اخو المكدوسة. خبروها اني بحبها لمسمعه يا كريم. العمر لإلك اخي، يلا ان شاء الله 3 اشهر بتتجوز. لا ما بلاقي صهري، يلا شو بدك تعمل؟ الله بيعوضك على الإحلاء اللي دفعتها. ندل وينه؟ حطيناه جوا. اتركونا لحالنا. ماشي عقيد، بس امانة لا تضربها، حرام ميت. يفتح عرضك على هالباصة، حلقت ودفعت 35,000 بس كرمال زبط حالي للعرس. جيت انت بعصتني وقتلت حالك، لأعمى بقلبك شو حمار. لو قايل لك تجوزتك اياها خطفت لك اياها لام سمير الحمصاني. مواليد الالفينات كلهم تجوزوا وانا مثل الحمار لهلا ما تجوزت. وانت متأكد انه شبكتي؟ يا نو خالي، ايه متأكد، انا شفته لفتحي فاتح الموقع الازرق وقاعد عم يقلب. طب بركي محول باقة منه. لك انو خالي انو باقة؟ لك هاد ما معه مصاري، بخاف يخرق المال ما يجوع. هي شبكتك خالي، معناها مالي غلطان، في حدا عم يسحب من الشبكة. يعني هاد الشهر مالي دافع لكان. كل خرا هلا انت. فتحي ماله قليل، من يومين كان عم يحاول هكر الشبكة. طيب والحل هلا؟ بركي خلص الباقة. لا ان شاء الله ما بيلحق يخلصها. إيه ان شاء الله يا رب. اخي حول لك شي باقة اليوم، خليني اسود عليها، ما بدنا ننام بكير. إيه يا ابني يا فتحي، ضب موبايلك هلا، ساعدنا بالشغل بعدين بتبعبص فيه. يلا يلا امرك عم فتحي. امرك عقيد، جيتك عقيد، مرني عقيد. من اي شبكة عم تفتح انت؟ عقيد محول باقة انا سنوية بتضل معي طول العمر. سارق شبكتي ولك عرصة؟ لا والله لا والله ان شاء الله، لا والله والله ما عم تكذب؟ معلمي مشان الله سامحني، شفت موبايلك محطوط وصورت الشبكة واخذتها. بس انا دريت انه عم تفتح مواقع يا عرصة. لك عقيد امشانك طبقت لك بنت. بلا طبقت لك بنت بلا خرا، كبرنا على الشغلات لك اخو المكدوسة. بعدين بدك تطبق بنت طبق لحالك، مو تجيب لي اياها تقول لي طبقت لك بنت، هاي اسمه اكل خرا. ثاني اذا بتعمل هيك بدي قصه. امرك عقيد. فتحي. موري معلم. حلوة البنت اللي زبطت لي اياها؟ ايه حلوة معلمي، تضاريسها جيدة. بري عليك. شوف لقلك فتحي، انا رجعت برايي، اليوم حاكيها وإلا تيجي لهون على البايكة وزبطنا الوضع. انت بعدين ما قلت لي بعيدة ولا قريبة، وين ساكنة؟ بسنغافورة عقيد. لك تلحس. قرار لأبناء سوريا، تعلن شركة زبرتيل و MXN عن غلاء باقاتها. شو لك الخرا هاد خراي عليهم. اخوات الأحبة ما عاد شبعوا. لتصبح باقة زبرتيل بيع الأرض وفعل العرض. يلعن عرضكم. حيث ستصبح باقة MXN بيع البيت وفعل النت. خراي عليكم انتو هالعروضة. شركة ايه. ولك مليون يا عزيزي ما معنات الحسود. يا.